مرحبا بكم في قناة بنات كندا. كنتمنى تعجبكم هذه الحلقة اللي غادي نتكلم فيها اليوم على أمور مهمة دائما في وين كنصح بها الناس اكثر الا في حاله لان ديال كيبيك اريمال عندك اوفر دومبلوا فاليدي ولا كنتي ديجا ريزيدون متواجد في كيبيك، يعني ديك الكريتير ديال الناس اللي متواجدين هاد لو دوكا وي ابليكو في اريما. سينو الناس اللي كيسمعوني وعندهم لي كاليفيكاسيون سيروا السيستيم اونتري اكسبريس فيدرال. سي بلوز افونتاجو، سي بلوز اكسيليري، 6 mois 6 شهور لا كنتي كتسوفي الشروط دائما وسي موان شير. لي فاكتور اللي الناس كتسال بزاف الاسئله وكنتوصل بها وكنشوفها، شنو هما اللي كيلعبوا دور؟ العمر، لاج 110 بوين شي ماكسيموم. هادو ما نهضروش على الكونجوان، نديرو بحال راك سيليباتير. الا كنتي كونجوان هذيك هضره اخرى. نيفو سكولاريتي، شوفوا معايا مزيان، نيفو سكولاريتي 150 بوين. ميتريز دي لونغ اوفيسيال يعني فرونسي ولا انجلي، علاش كتخصكم لي تيست لينغويستيك يكونوا موجودين قبل ما ديروا لونتري اكسبريس. اكسبيريونس دو ترافاي او كندا هي كتعطي 80 بوين. اون بلوس الا كان عندك المدام ولا المسيو ولا انت المسيو ديالك الراجل ديالك ولا بو نابورت. وديما كنعطيكم نصيحه، اللي عنده لي ديبلوم بلو اوتمون كاليفي هو اللي يقدم. Il n'y a pas une femme ou un homme, on s'en fout. يعني إلا كنتي انت لا فام كان دكتور او ماستر اللي عنده ان باك بلس 2 خصك انت اللي تقدمي ماشي هو. بو نابورت كي بلو كاليفي هو اللي يتقدم حتى هو اللي ينجح، وكدير الزوجه اكومبانياتور. نيفو سكولاريتي هذه الا كانت سيبوزون معاك كتزادك دي بوين، يعني عندك 50 بوين. هذه بالنسبه للناس ديال لونتري اكسبريس شحال ديال لي بوين كيلعبوا دور. عقلوا عليها باش ما نحس بزاف كيسول انا عندي كنجاوب، ولكن هاي نعطيها لك. العمر، المستوى الدراسي، لي لونغ، ليكسبيريونس دو ترافاي، 1 2 3 4 4 فاكتور كيلعبوا دور. كاين واحد فاكتور اخر كيلعب دور ماشي مهم، اللي عندك لا فامي وكندا حتى هو كيعطيك دي بوين. اللي عنده شي واحد كيسمعني وعنده لا فامي بو نابورت، راه دي بوين كتسمى هذاك ان بون دوسي. لا فامي كيزون ان بون دوسي وكندا اللي جا انتيغري كيعطيك دي بوين. زيدوها حتى هي ديكلاريوها في الباسان ديالكم. طريقة من الطرق مني كديروا لونتري اكسبريس في الفيدرال. واخا ما عندكش اوفر دومبلوا، لان اوفر دومبلوا كتعطيك دي بوين. سيبوزون ما عندكش وتقبلتي في الباسان، خرج لك الكود ديالك ديال الفاليداسيون ديالك، تقدر تجيب ليه اوتوماتيكمون في كيشي دومبلوا. كيشي دومبلوا راني تكلمت فيه ونعاود نرجع ليه باش تعرفوا شنو هو الكيشي دومبلوا. لان الناس المشغلين مني كيشوف هنا كندا ان عندك ديجا ان كود كيعرفك راك ديجا اكسبتي، ما كاينش مشكل ديال الفيزا، اكسبتي كوم ريزيدون بيرمانون، كيعيطوا ليك وكيتصلوا بك لانك بون تو ريبون او كريتير. هذا راه مهمه جدا في لونتري اكسبريس ديال الفيدرال. لونتري اكسبريس فيدرال ملي كتعمروها اون لين، يعني ملي كتكون عندك الشروط اللي تكلمنا عليها كتعمرها اون لين، كيجيك واحد لو كود باش تتبعوا معايا الخطوات كما هي. كيجيك واحد لو كود انا نوريه لكم ضروري. هذا ها هو بحال هذا سان اكزومبل. كيخرج لك هذا لو كود، صافي دير ان البروفيل ديالك ادميسيبل في الباسان. كود دو ريفيرونس بيرسونيل كي ريسومبل سا بحال هذا خصك يفول سوفغاردي، خصك تخزنو لان به باش غادي تخدم. هذا غادي ينفعك، وغنقول لك في المراحل الماجيه فاش غادي ينفعك. ينفعك بور لونتري اكسبريس باش دير لا دوموند دي ريزيدونس بيرمانونت اون لين. واخا ما تكونش عندك اون اوفر دومبلوا، غادي نوريك كيفاش غدير واحد الطريقه باش تمشي دير اوفر دير تحط هاد الكود ديالك والبروفيل ديالك اوتوماتيكمون في لو باسان دي غيشي دومبلوا، باش لي كومباني المشغلين يشوفوك اوتوماتيكمون تا ان عندك لاكسبتاسيون ديال لا ريزيدونس بيرمانونس كوم كوا تو بري سيليكسيوني، وتقدر تاخذ اوفر دومبلوا قبل ما توصل لكندا. انا نوريك الطريقه، تبع معايا وغادي تشوف كيفاش، لان هذه طريقه مهمه. عقل اش قلت في الكود ديالك يفول سوفغاردي، وغادي نديك
اوتوماتيكمون كيفاش تحط هذاك لو كود باش ديكروشي ان امبلوا افون داريفي au كندا. تقدر تجيك اوفر دومبلوا انت باقي في البلاد ديالك، ولكن ملي كدير هذا الاجراء ديال لونطري اكسبريس انا نوريك كيفاش لك ولا ليها. يعني كنخاطب الجميع، كتاخذ هذاك لو كود ديال لاكسبتاسيون اللي خرج لك كود دو ريفيرونس في لونطري اكسبريس فيدرال، وكتجي هنا غيشي امبلوا. هذا في غوفرنمون فيدرال غيشي امبلوا. نخلي لكم لو لين كيف غتشوف فيه recherche d'emploi, planification de carrière, analyse tendance, embauche, aide. هذا اش غادي دير؟ غادي تانسكريف. vous devez ouvrir une session pour continue. غادي تجي لهنا دير inscrivez-vous، تبع معايا دقه دقه درجه درجه. ouvrir une session، غتكري un compte de base، ما تمشيش لبلوس دو باز. هذا تمشي له ها هو، هذا بالكود ديالك هو كونت دو باز. هذا سي كوا لو غيشي دومبلوا فيدرال غوفرنمونتال. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش، واخا ما يكونش عندك هذا الكود دو ريفيرونس ديال لونطري اكسبريس كوم كوا تي بري سيليكسيوني دون الباسان فيدرال كوم ترافايور كاليفي، دائما بالشروط اللي قلنا عليها يكونوا عندك بلا ما نعاودوهم. كتجي تانسكريفا هنا، كتدخل المعلومات ديالك. حتى الناس اللي كيسمعوني باقي ما عندهمش هاد الكود دو ريفيرونس ما ابليكاوش، غادي ديروا ميم بروسيدور ميم افير. غادي تجيو لهنا شي كله غادي تقراوه من بعد، وغادي ديروا انسكريفيفو. ها هي جاكسبت، وغادي تسجلوا راسكم. اش غيطلب لكم؟ الاسم ديالك، المعلومات كتدخلها كما يجب، يوتيليزاتور، كونفيرماسيون، كيسيون سيكوريتي، اوثنتيفيكاسيون. هذا راني تكلمت فيه في واحد الحلقه انا بغيت نشرح للناس. هو كاع اللي كاين هنا دي زيستوار واش خصك تدخلهم، الكوريال ديالك، لا لونغ ديالك، مود باس، كري ان مود باس، تكونفيرمي، كونتينيو جوسكا لا فان. كيولي عندك واحد الوقت غادي يطلب لك الكود دو ريفيرونس هذاك ديال ليميغراسيون يعطوك تدخلو. راك بحال وليتي كوم ريزيدون، ماشي ريزيدون بيرمانون، ولكن راه t'as le droit à une présélection comme quoi un employeur اللي كيشوف هذوك الار اش كيشوفوا لي بروفيل انك راك قادر تجي تخدم هنا، يقدروا يعطوك اوفر دومبلوا قبل ما توصل. tu es prioritaire لان presque t'as le droit de venir travailler au Canada sauf الناس فيش الشروط الاخرى. كي كتولي اونغيجستري هنا. انا ما نقدرش نسجل لان خصني ندخل المعلومات ديالي كما يجب. كاين 4 المراحل: utilisateur, confirmation, question. كتولي عندك مود باس، راه بحال راك في الفيسبوك ولا في انستا ولا بو نابورت، عندك مود باس بالكوريال ديالك، كيولي الاسم ديالك كيخرج هنا في اوفغير سيسيون. غيشي دومبلوا غادي نخليه لكم لانه مهم بالنسبه للناس، واخا تكون خارج كندا ولا الناس اللي كنهضر معاهم عندهم لونطري اكسبريس وخرج لك هذاك الكود اللي تكلمنا عليه، كود دو ريفيرونس، دخلو هنا باش تاخذ ديكروشي ان ميتي وانت باقي في بلادك، وسافا اوغمونتي. راه تولي عندك اوتوماتيكمون ولا شي واحد قبلك كتولي عندك اون بروميس دومبلوا كي فا راجوتي دي بوين اوتوماتيكمون. سمعوني مزيان الله يخليكم. في الحلقه السابقه كنظن واحد الحلقه 3 الناس اللي عندهم دي تيست لينغويستيك سوليد، يعني وزيت بيلانغ دي بون نوت، كتزادكم 50 بوين. سيرتو لي فرانكوفون هادو 50 بوين. هادي سي ان اموندمون عملوها مؤخرا. 50 بوين سي بوكو لان 470 ولا 400 ابري جو كروا، باش زادك 50 بوين راه سي بوكو. يعني سيروا ديروا تيست لينغويستيك اون فرونسي اي اون انجلي. لا كنتي سوليد وعندك ها هي دي سوليد كومبيتونس اون فرونسي، حيت بالنسبه هما الناس لي فرانكوفون كيبيك، ولكن اللونجلي حتى يديروها لانك تعاون حتى كيعطوك دي بوين. اون فوا كيخرج لك هذاك تي دون الباسان، الناس كيسولوا في لونطري اكسبريس كيف قلت في الحلقه السابقه 6 موا كتفيناليزي توت tout va bien, hein? Tout va bien, toujours sous condition. Il n'y a rien qui est garanti. Sous condition. Tout va bien, 90 jours. Avec l'invitation que j'ai, avec le code, et tu peux préparer le document mondial, car on peut présenter une demande complète. Mais tu fous 90 jours. Naftia, tu fous le délai.
كتبريزونتي لا دوموند ديالك. ها هي دائما هذه خصها تكون عندك سيرتيفيكات بوليس، يعني السوابق ديالك تكون موجوده. تكلمت عليها chercher un emploi à l'aide du jumelage d'emploi automatiquement. شوفوا pour créer un compte vous avez besoin d'un code de validation de chercheur d'emploi. كتمشي اوتوماتيكمون، راني تكلمت قبيله عليها، كتمشي اوتوماتيكمون لكيشي باش تاخذ اوفر ولا بروميس دومبلوا، لانك تقدر تساعدك تاخذ دي بوين ولا تقدر ديكروشي ان امبلوا قبل ما توصل لكندا. كنتمنى تعجبكم هذه الحلقه، شكرا لكم، الى اللقاء، وما تنسوش تدعموا القناه، الى اللقاء.